صباح الخير عليكم كاملين، كي دايرين؟ لاباس عليكم صحيحه؟ جو تيان غوميرسي كاع لي ميساج اللي جاوني وشجعوني، كنقول لكم ميرسي بوكو ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. اليوم اون فا سو لونسي في une nouvelle recette. غادي ندير لكم غاتو ماجيك شوكولا كراميل ان شاء الله. بديو على بركه الله. بالنسبه لي زانغريديون سي با لا بين اننا نبقاو نوزنو فيهم باسكو ديجا لو تيرموميكس لا بالانس اللي انتيغري في الترموميكس با لا بين اننا نوزنو. غادي نبديو على بركه الله. الكراميل ديالنا اللي كنا ديجا درنا واحد 50 غرام دو سكر، واحد المعلقه ديال الماء، غادي نديروه فوق النار على عافيه شويه متوسطه حتى يولي كراميل. الكراميل ديالنا وجد، ها هي لا كولور ديالو. غادي نديرو في المول بالنسبه لا كريم دون لو بول اون فا فير لي زو. غادي البيضات بسم الله. بعد ديال البيضات مية وعشرين غرام ديال لو لي كونسونطري سكري، وهذا باش كنعرفو. غادي نخرجو الميزان ديالنا اللي هو انتيغري وغادي نوزنو 120 غرام. بسم الله. 130 ما يديرش صفر. On va mettre le lait, 500 grammes. On va faire toujours tard. غرام، واحد ساشي اكستري فاني، toujours tard l'extrait de vanille. Puis on va remettre couvercle le gobelet doseur. غادي نديرو 30 secondes vitesse 4 secondes vitesse 4. الكريم ديالنا وجدات، هي غادي نفرغوها فوق داك الكراميل. فوالا alors on va laver le bol نمسحوه مزيان نشفوه نرشوه. دابا غادي نديرو لو غاتو او شوكولا. لو غاتو او شوكولا ديالنا غادي نديرو 3 ديال البيضات في لو بول. بسم الله. deux et 3 3 ديال البيضات. غادي نزيدو 100 غرام ديال السكر سنيده. غادي نخرجو الميزان، غادي نديرو 100 غرام.
100 grammes. On va mélanger 2 minutes, vitesse 5. Avec la mise, on va remettre le couvercle et le gobelet doseur. On va dire 2 minutes, vitesse 5. 2 minutes. Très bien, on a les œufs. السكر ديالنا تخلطوا غادي نزيدو نديرو on va cocher نخرجوا الميزان ديالنا ونزيدو 100 غرام. alors on va remettre درنا 100 غرام ديال الزيت ونرجعوا لو couvercle comme les doseurs et on va mélanger 30 secondes vitesse 5. alors 30 secondes. Alors, nous avons la zit. On a mélangé. On a mélangé. Bah, on va mettre la vanille dedans. نزيدو معلقة ديال قهوة سريعة الذوبان. قهوة سريعة الذوبان. فوالا. نديرو 3 cuillères ديال poudre de cacao. نديرو 175 غرام دو فارين. نخرجو الميزان ديالنا. de farine ونزيدو واحد لوفور شيميك. ما كنبغي ندير ديك القريصه ديال الملح. On va remettre le couvercle et le gobelet doseur et on va mélanger 1 minute, vitesse 4. Chercher une spatule. Voilà, elle est là. On va l'ajouter sur la crème doucement. Au centre, au centre. Alors le gâteau ديالنا خصو يطيب في الباماري. غادي نديرو في وسط المول. نكونو سخنا الماء.
Le temps de cuisson, ça dépend. Pour la cuisson des gâteaux, alors ça dépend. Normalement, c'est pour 45 à 50 minutes.